جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد يا رسول الله يا حبيب الله إننا نحبك وفي صالحنا لا يا رب كيف الفاتحة والقول إنا
حضور واسطے دعا فرماوے جے حضور تو لیٹ کے اپنی اصحاب سب جہاز سے اپنا خصوصی کرم فضل فرمانا میرے حاضرین آج دی محفل شامل ہیں میرے مولا سب جہاز سے اپنا خصوصی کرم فرمانا سب دی دلی نیک مراداں پورا فرمانا سب جڑے آس امید لے کے ہیں میرے مولا نے آس امید کو پورا فرمانا جڑے پریشان حال ہیں میرے مولا انہوں واسطے آسانیاں پیدا فرمانا جڑے بیمار ہیں میرے مولا انہوں واسطے صحت کاملہ عطا فرمانا جڑے پریشان حال ہیں میرے مولا انہوں واسطے آسانیاں پیدا فرمانا جڑے بیمار ہیں انہوں نے صحت کاملہ عطا فرمانا جڑے بے اولاد ہیں میرے مولا انہوں نے اولاد نظر عطا فرمانا جڑے بے روزگار ہیں میرے مولا انہوں نے روزگار عطا فرمانا حضور دی پکی سچی محبت نصیب فرمانا حضور زود الانبیاء دا فیض انہوں واسطے عطا فرمانا انہوں نے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا الہی رحم بحر مصطفیٰ کن محمد یک نظر بحر خدا کن صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نورہ ارشی اجمعین برحمتک یا